نحن أبسط تعساء الدنيا. We are the happiest depressed people ever. اللي رح قوله هن كلماتك، كلماتك، مخاوفك، دموع المقهورة أمك. بلغتك رح أحكي عن الواقع، الواقع. بلغتك رح أحكي عن الوطن اللي هو أرضك وعرضي. شو بعد فيه؟ شو بعد فيه؟ أو يعني شو بعد فيه شيء ينعمل؟ أو شو خليتوا لنا بعد شيء ينقال؟ شو بعد عندكم جيبوا هاتوا يا سياسيين، يا دجالين، يا سفاحين؟ شو بجاوبوا ليلي بيقول لي واطيكن عاليكن وانه حاميكن حراميكن؟ على اي اساس ام مبدا بدي ابني معه حوار واحميكن؟ شو بقول له؟ بلدنا منهوب، بلدنا مش مأفلس؟ شو بقول له؟ صار حلم نحكي ببلد الحبيب لبنان؟ شو بقول له؟ بكل بساطة أنا ممنوع؟ بقول له نحن ما عنا نقص بالخزينة بس عنا زيادة بالحرامية؟ بقول له إنه كل يوم اقتصادياً عم نتقدم 100 فشخة لورا وإنه صارت أحلامنا بدائية؟ أنتو خليتوا مطالبنا ترجع بدائية. بس نحن جيل التغيير، جيل النور، ما رح نرضى ولا رح نرضى بسياسة القهر، النهب والتجويع. هيدي صرخة، هيدي رصاصة، هيدي وجع، هيدي مؤامرة، سميها اللي بدك إياه. ما زال نزل الشعب طالب بتجميد أموال الفاسدين، فتم تجميد أموال الشعب. طالب الشعب برحيلهم كلهم، يعني كلهم، فردوا بهجرة هالشعب. طالب الشعب بالقبض على الفاسدين، فتم إلقاء القبض على الثوار. سألناهم من أين لك هذا؟ سألونا من وين أكلتوا وشربتوا؟ وبكل عين وقحة تسألوا مين اللي عم بيمول المظاهرة؟ أول شيء اسمها ثورة، وأنا اللي مولت الثورة. زهقنا من القول صار بدنا فعل، زهقنا من العقل صار بدنا قلب، زهقنا من الطمع بلا شبع اشبعوا. مطلبنا واضح وصريح، لبرا كلكن يعني كلكن، بس يا خوفي يا خوفي انتو تروحوا ويجي لنا منكن الأسوأ، لأنه خياراتنا على عهدكن هي هيك، بين السيء والأسوأ، البشع والأبشع. 4 قصص فوتوها وفتنتوها بيناتنا: الدين، السياسة، العرق، والثروة اللي هي جيابنا بمصرياتكن. الدين قسمنا بدل ما يجمعنا، السياسة فرقتنا، ما انتو بتعرفوا سياسة فرق تسد، المصاري حجمتنا، والعرق قسم بيناتنا وحددنا. قال الجماعة فهمانين لعبة الحياة غلط، ومش عارفين انه اللي بيجمعنا اقوى بكتير من اللي بيفرقنا. اهم شيء لازم تعرفوا انه منك لحالك، منك لوحدك، مشكلتنا وحده، صوتنا واحد، ما هو الله واحد. عشو مختلفين؟ الله ما خلق الشر، ومثل ما العتمة هي غياب النور، الشر هو غياب الله. إذا أنا هلأ بجي بوكل محامي ضدنا، ضد الشعب، بضل الحق معنا. يا أهل بلدي ما تصمتوا. الصمت لغة الجبنة، لغة ما فيها لغة، لا منطق ولا روح ولا تغيير فيها. الصمت لغة اللي ما تعود على الحياة، لغة خلقت للخوف وللعزلة. هيدا اللي لا الفلسطيني ولا اللبناني ولا العراقي ولا السوري ولا المصري ولا السوداني ولا أهلنا بالمغرب العربي ولا حدا منا بقى رح يقبله. إيد إلهية إجت ضوت الضوء على لبنان والانخبى انفضح، والحقيقة إجت مرة، ولكن بوقتها. اعطينا الوقت، وقته كتير معكن، ولا مرة كان بدنا نكون ضدكن، ما أنتم موظفين عنا أصلاً. بس خلص، اللبناني وعي، وزمن الأرقام والألوان ولا. اللعبة هي مين بيعيش أكتر، مش بمين بيموت أسرع. اللعبة هي إنه أنتم تخافوا علينا ومش تخافوا منا. نحن ما بدنا نغير القانون، نحن بدنا نطبق القانون. تحية للمرأة ولكل مرة اللي نزلت بأنوثتها المدوية، وطت من أنانيتها وعلت صوتها ومستوى كلماتها ومطالبها. ما هي الثورة أنثى، والوطن منبت للنساء والرجال، ونحن كلنا أطفال هالشمس. خلقنا للحياة والصوت الحر والعيش الكريم بكرامة وشرف. بشرفكن ليه بده يكون عندكن شهيد وعند التانيين قتيل؟ ليه بده يكون عندكن حليف وعند التانيين عميل؟ خلصنا من الحرب قاموا إجونا ملوك الحروب. Evolution is revolution. لتتقدم، لتتطور، بدك تثور، بدك تنتفض، وللأسف تذكرهم بمكانتك، حقوقك وحرية حدودك. شو؟ كلنا بدكم تحبسونا؟ لا لا، الوردة ما بتنحبس، الوردة بتنسقى، والهيئة مش عارف ولا حدا منكم ليحل ولا مشكلة، لا من المي ولا للكهرباء، ضمان الشيخوخة، الاستشفاء، التعليم، إلخ إلخ وآخ. ليا أنتو جيل المشاكل، زحولنا please، نحن جيل الحلول. ممنوع أوصل لمرحلة ببلدي على أرضي يقولوا لي كلمة ممنوع، ممنوع أوصل لمرحلة يسألوني كيفك، قل لهم بلدي عم بيوجعني. لا مش بيوجع تكون إنسان، هي بس صارت على وقتكم ووقت خلص خلص. بعتذر منك يا طرابلس، بعتذر منك يا سور، بعتذر منك يا بيروت على كل البهدلة اللي جابوها أولاد الأولاد، وبنوعدك يا ست الدنيا يا بيروت إنه المحبة سلاحنا وبقلوبنا رح نرجع نبنيكي أرزة أرزة. عم تسألوا شو صاير بلبنان؟ لبنان ينتفض.